المملكة الفرعونية. الفراعنة هم من أقدم من أسسوا مملكة في التاريخ. يرجع تاريخها لأكثر من 3000 سنة قبل الميلاد على نهر النيل، وكانت سلسلة من الملوك والأسر الحاكمة. وتختلف من حيث القوة والتطور والانتصارات العسكرية المتنوعة. وأول ملك موحد لمصر كلها هو الملك مينا. تميز الفراعنة بتفوقهم الرهيب في العلوم المختلفة والهندسة والطب والفلك. والأهرامات من عجائب الدنيا السبعة اللي حيرت العلماء لغاية النهاردة. وكمان تعامد الشمس على وجه رمسيس الثالث مرتين، يوم ميلاده ويوم تتويجه. كان المصريين القدماء بيأمنوا بالبعث والحياة ما بعد الموت، عشان كده اهتموا ببناء المقابر بشكل خاص، وعبد المصريين القدماء آلهة مختلفة غير حقيقية، فعبدوا البقر والشمس والنيل وآلهة أخرى كتير. يتم تقسيم التاريخ الفرعوني إلى 30 أسرة ملكية و3 عصور: المملكة القديمة والمملكة الوسطى والمملكة الحديثة. حدود مصر الفرعونية هي من الشمال البحر المتوسط، ومن الجنوب السودان وبلاد النوبة، ومن الشرق البحر الأحمر، ومن الغرب بلاد ليبيا وشمال أفريقيا. مصر في الكتاب المقدس. اتذكرت مصر في الكتاب المقدس في العهدين، العهد القديم والجديد، مرتبطة بأحداث تاريخية ونبوات عظيمة. في سفر أيوب اتذكر ملوك مصر وبناء الأهرامات، وكمان نزل إبراهيم لمصر وقت الجوع. يوسف اتباع عبد في مصر، ولكن الله استخدمه لخلاص كل العالم من الجوع. نزل يعقوب بعدها وأولاده وأحفاده أيام يوسف، واستمروا في مصر 400 سنة تقريبا. بعد موت يوسف جه فرعون جديد ما كانش يعرفه، واستعبد شعب إسرائيل. لكن الله أقام قائد للشعب هو موسى، اللي خبته أمه 3 شهور ضد قرار فرعون بقتل الأولاد. لما كمل موسى 80 سنة، الله دعاه إنه ينقذ شعب إسرائيل من العبودية القاسية، وإنه يقف قدام فرعون ويطلب منه إنه يخرج شعب إسرائيل للبرية عشان يعبدوا الرب. لكن فرعون رفض وبشدة، وبالعكس أذل المصريين شعب بني إسرائيل. لكن الله قال لموسى إنه يخرج الشعب بيد قوية، وضرب الله مصر والمصريين ب10 ضربات عظيمة، آخرها موت الأبكار. في الليلة دي خرج بني إسرائيل من مصر، لكن فرعون حاول مرة تاني إنه يرجع شعب بني إسرائيل. لكن الله بنفسه حارب ودافع عن شعب إسرائيل، وشق قدامهم البحر وعبر الشعب طول الليل، وعطل الله مركبات المصريين، وغرق فرعون وجيشه في المية عشان يتحدوا الله. في العهد الجديد مصر ملهاش دور، لأن الدولة الفرعونية كانت انتهت، وكانت مصر خاضعة للاحتلال الروماني. وأعظم نبوة عن مصر: من مصر دعوت ابني، تمت بمجيء الرب يسوع لمصر. وبكرة معادنا مع حلقة جديدة ومملكة جديدة.